لتحت. عندنا شيء ممكن نصور عليه؟ ايه ايه لحظة لحظة. إيه كيس. إيه يا كيس عبد الرحمن او اللحام هون. في في اذن هون. ايه ايه لك تسوي شو فيها. بعد بعد. مو مفتوح من تحت ابدا. شوف شيك. لا لا بقول اطلع. سكر تماما. ايه ايه مو مفتوح. لحظة لحظة، هي هلا هذا سهل ينفك، بس ثواني اذا ما قدرت تطلع من ورا. ايه شايفة؟ اذا ما قدرت تطلع من ورا خلينا نشوف. في الشمسية ابي ممكن تنكشوها تنكشوها تعطوها تتمسك. ايه ممكن والله. لحظة. هات هالحرام الحرام، تعال انا خلص عرفت. هي ايه ايه تعالوا بس حدا يمسك لي الفلاش. انا بخاف بس اطلع بلطة. ايه ايه تعال تعال بس امسكي لي الفلاش ما تصغري، عم صور. وين؟ ايه هي هون. هذا كيف تطفي؟ شو في هيك؟ بس بس بس. فلاش ثاني هون. إيه ليك طلعت، ايوه عم تطلع ليك. يا الله شو صغيرة. امسكها من ايدها من قدامك. ايوه كانك عم تطلعها. انت ماسك منها شيء. ايوه عبد الرحمن عبد الله عم تطلع. تعال تعال. ايوه برافو، استنى لا تتركها. يا الله صغيرة. ليك الحمد لله تم الإنقاذ. ما بقى ايه. عبد الله بعث لي فيديو. بعث لي. انا بخاف صراحة. ما بتعمل شيء. ايه حطها رجعها. اطفي الفيديو ولا خليه؟ اطفي الفيديو ولا خليه؟ خليه. وثق القصة كلها. ياي ما اصغرها. يلا تعال. السيارة. شوف المكتة، شوف فوتك لهون. هو بالمناسبة أنا في فيديو الله يجزيه الخير، شوف سبحان الله من سنين يمكن شايفه، انه واحد عم ينبه، عم يقول انه انتبهوا يا جماعة انه بالشتاء. ايه صحيح انه بتدفوا. بالضبط انه بيجوا بيتدفوا. فسبحان الله فلما لحقنا الصوت انه عم يلحقنا ما كان ايه لو انتبه حتموت. لا لا ما حنوديه لهنيك. في؟ لا كمل. حركب السيارة. في بعدين رجعي. لا لا يا قلبي انت. الحمد لله انا على فكرة خفت لانه عم لي جودي. انا سامع صوت عالي يعني. صح؟ هو سبحان الله يعني انتبهنا انا وبابا انه في فيديو واحد الله يجزيه الخير بتذكر سعودي من زمان كثير بعد انه يا جماعة بالشتاء انه شيكوا، احيانا قطط بتدفوا، ما تشغلوا السيارة لحتى تشيكوا. فهذا اول شيء خطر على بالي لما لحقنا الصوت. صحيح. سبحان الله. يلا. شفتي لما نويت لها رف استجابت. حتى فوتت لها الحرام يعني؟ ايه مسكتها بالحرام، كانت خايفة. يعني صار بدها هلا تعقيم؟ يعني نص نص. رجعوها مطرح ما كنا صافين يا جماعة. لأنه شكلها صغيرة لسه. ايه لسه عم تطلع. منيح اللي ما ضربت بالمروحة. ايه والله انا. وين قاعدة مكانها؟ قدام قدام اخر شيء قدام. ايه عند ال سبحان الله عند الرادياتر عم تتدفى. هذا عم تتفوق. عم ترجف على فكرة. هون احنا كنا هلا هلا بتنزل عنا بتروح تفوت سيارة ثانية. أنا خايفة منها. لا ما هو مشان هيك. لا حرام ما بعرف والله، حرام بالعكس هديت يعني ما هون كنا. يلا تفضلي. حاضر. رح لعند ماما. تفضل بالأحرى. تفضل. رح لعند ماما. يلا عند اليمن السعيد. رح لعند ماما. استودعك الله. حبيناك، حبيتنا، حبيناك، سامحنا سامحناك. الا bye bye، أربعة أربعة على الكاميرا. ماسكة ماسكة. ماما اكسري اكسري الفوبيا، مسيها بس. لا مو مشان ما بدي وسخة، ما مشان خوف، قرف أكثر منه خوف. ولا حرام كثير تشوفي بعد اندفع. يا حياتي. إيه.